300 مليون ديال السنتيم كتعويض، وفي العرف. لا بلاتي، لا، ما كاين حتى شي عرف، ما كاين حتى شي عرف. العرف ان الناس انا غادي نجاوب. كيطلبوا درهم ديال التعويض. لا، ماشي درهم، هذه شكاية اولى فقط هي وضعت في حق شوف تيفي. دابا نتوما اللي كتبتوا هذا الشيء، حاولوا تبتوه بامانه، حاولوا تبتوه بامانه. انا ما غاديش نتكلم في موضوع الملف لسبب واحد، وغنجاوبك الناحية القانونيه، الله تفهموه، حيت نتوما صعيب شوية انكم كتفهموا الناحية القانونيه. شي ملي كان شي طبيعي غادي نفهم، حيت انا امارس القانون، نتوما تخرقون القانون. تقدمنا بشكايه مباشرة في مواجهة ديالكم، وهذه شكاية اولى طلبنا فيها 300 مليون، هذه شكاية اولى، مازال شكايات جايين. ولكن في العرف انا غادي نقول لك، لا اسمعي، ما كاينش شي حاجة سميتها العرف، ما كاينش شي حاجة سميتها العرف، شي حاجة سميتها انك تعرضتي للاداء، تعرضتي للاذيه، تعرضتي لواحد الهجوم، تعرضتي لواحد التشهير، تعرضتي لبزاف ديال الحوايج، انك تقدم بشكايه مباشرة في مواجهة مواقع التشهير. هذا حقكم نتوما كصحافه، انكم الا شهرتم الناس او انكم تعديتوا على حقوق الناس او انكم اكذبتم على الناس وانكم درتوا شي حوايج اللي هي مكذوب فيها على الناس، فكونوا اكيدين بانه سوف يتم معاقبتكم طبقا للقانون. هذاك حقي كما هو حق كل واحد في هذا الشعب هذا، انه يتقدم للمحكمة وسوف تنصفه. ما كاينش شي حاجة سميتها الناس صغار والناس كبار، كاين شي حاجة انك تعرضتي في هذا التشهير، فالمحكمه سيمت في التعويض عن الضرر الحاصل لكل فرد من هذا.